During a mulaqat, a leading imam from Cameroon expressed his sentiments. الحمد لله الحمد لله تمتعنا جدا. أعز الله الخليفة المعظم، أعزكم الله وزادكم توفيقا وعلما وترقيا. لقد سمعنا أشياء كثيرة جدا في جلساتنا، وهذا يشير على مجهوداتكم وتحقيقاتكم وسيركم إلى لم شمل المسلمين وإظهار محجة المصطفى صلى الله عليه وسلم لتصبح نقية بيضاء ليلها كنهارها كما تركها، ولو كره المنكرون القاسطون الذين يريدون النيل إلى الجماعة. وأنا بإذن الله التقيت بالجماعة سنة 2015 في الكاميرون، وخضنا بهورا من البحوث حول المنهج الأحمدي، ولما تحققت أنها منهجا كسائر المناهج تسير على درب السنة والكتاب، ألزمت نفسي أن أكون حليفا للجماعة في بلدنا، وأن أصد عن كل من يريد أن ينالها بمكروه أو بسوء، وأدافع عنهم إن شاء الله. عزكم الله، أنتم كوكب الهدى والرشد، زادكم الله توفيقا وأبقاكم للإسلام سندا وزخرا وجدا وجدة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.